كانت عينا لونر الفضيتان تشعان ببريق مرعب، بينما يقف على الحد الفاصل بين وعيه المتماسك وجنونه الذي يزداد ضراوة كلما فرضت إرادة القمر سيطرتها عليه. عندها بدأ النزال يأخذ طابعا مختلفا تماما بينه وبين أكثر الغيلان وحشية. الأمير بروم شقيق الملك. ابتسم بروم وهو يدير هراوته الضخمة بين يديه وقال بسخرية: يبدو أنك تغيرت أيها البشري الحقير. لكن قبل أن يكمل جملته شعر فجأة أن لونر اختفى من أمامه، وفي لمح البصر ظهر لونر عنده مباشرة، وانطلقت ضربته نحو عنقه بسرعة قاتلة. ولولا خبرة بروم وردة فعله الوحشية حين ألقى نفسه للخلف لفصل رأسه عن جسده، ومع ذلك شق المطرد عنقه مخلفا جرحا سطحيا قبل أن يسقط بروم على ظهره فوق أرض الحلبة. وفي تلك اللحظة استعاد لونر وعيه، فنظر إلى بروم الممدد أمامه واتسعت عيناه قليلا وهو يقول في نفسه: كارثة. في اللحظة التي فقدت فيها السيطرة على جسدي كدت أقتله، يجب ألا أقتله. ثم رفع نظره نحو بروم وقال ببرود: ما رأيك أن تستسلم؟ لأنك في المرة القادمة لن تستطيع تفادي ضربتي. نهض بروم ببطء وهو يمسح الدم عن عنقه، ثم قال بنبرة غاضبة: لا تبالغ في تقدير نفسك أيها البشري. في تلك الأثناء وقف معظم الحضور من أماكنهم بعدما شاهدوا ما حدث، بينما كان بروم يراقب النزال بعينين متضيقتين وهو يفكر: ما الذي يحدث؟ كيف ازدادت قوته بهذا الشكل؟ يجب أن أكون حذرا. وفي اللحظة التالية اندفع لونر مجددا نحو بروم، لكن هذه المرة كان بكامل وعيه. تصدى بروم له بهراوته الضخمة، وبدأ بينهما اشتباك متكافئ نسبيا، وإن كانت الكفة تميل تدريجيا لصالح لونر. كان لونر يهاجم بضراوة مستفيدا من قوة سلاح كيرما الأسطوري، قبل أن يبدأ فجأة بتدوير مطرده كالإعصار حول جسده ويتقدم بسرعة خاطفة، حتى أصبح بروم عاجزا عن توقع اتجاه الضربة التالية. لكن عندها فقد لونر سيطرته مجددا، وتحولت هجماته إلى وحشية مرعبة. أخذ بروم يتراجع إلى الخلف وهو يحاول بصعوبة التصدي للضربات المتلاحقة، خاصة وأن مدى المطرد وسرعته جعلا الاقتراب من لونر مخاطرة قاتلة. وفجأة وجه لونر ضربة ساحقة نحو هراوة بروم، فرفعها الأخير ليصد الهجوم، لكن لونر غير مسار ضربته في اللحظة الأخيرة لتخترق ساق بروم وتجرحها بعنف. وما إن تشتت انتباه بروم للحظة حتى استدار لونر موجها ضربة قاتلة مباشرة نحو عنقه، لكن قبل أن تصل الضربة بلحظة واحدة عاد وعي لونر من جديد.
عاد وعي لونر في اللحظة الأخيرة، وكان رأس المطرد المعدني يبعد أقل من شبر عن عنق الأمير بروم. اتسعت عينا بروم للحظة وهو يرى الموت أمامه، بينما ارتجفت ذراع لونر بعنف وهو يقاوم تلك الرغبة المرعبة التي كانت تدفعه لسحق عنقه بلا رحمة. ثم حرف المطرد فجأة موجها إياه للأرض، وضرب أرض الحلبة بقوة هائلة. دوى الانفجار الحجري تحت أقدامهما، وتناثرت الشقوق عبر الساحة، بينما اندفعت موجة غبار جعلت الجماهير تتراجع مذعورة. قفز بروم للخلف بسرعة وهو يضع يده على عنقه وساقه النازفة، ثم نظر إلى لونر بعينين تضجان بالغضب والقلق معا. أما لونر فكان يتنفس بعنف، وعروقه الفضية تلمع تحت جلده، بينما عيناه تتقلبان بين الفضي الطبيعي لذلك الضوء القمري وبين سواد مخيف يظهر للحظات ثم يختفي. قال بروم بصوت خافت وقد أدرك الحقيقة أخيرا: أنت لا تفقد السيطرة فقط، هناك شيء آخر بداخلك. رفع لونر رأسه ببطء وقال وهو يحاول تثبيت أنفاسه: قلت لك استسلم. لكن بروم ابتسم فجأة ابتسامة وحشية باردة، ثم بصق الدم من فمه وقال: الآن فقط بدأت أستمتع. قال لونر في نفسه وهو يلهث بعد أن استعاد وعيه للحظات: إنه قوي، وإذا استمر النزال بكامل قوتي فسأفقد السيطرة مجددا وسأقتله، وهذا آخر ما أريده. ساد الصمت في عقله لثوان قبل أن تتشكل فكرة واحدة فقط. لم يتبقى إلا حل واحد. ثم استدار ببطء نحو كيرما التي كانت تقف خلف الحارسين عند بوابة الحلبة، وعيناها تراقبان النزال بقلق واضح. وفجأة رفع لونر مطرده ثم شق صدره بطرفه الحاد لتسيل الدماء فوق جسده ويده، قبل أن يمسك السلاح كرمح ضخم ويقذفه بكل قوته نحو بوابة الحلبة. انطلق المطرد كنيزك فضي يشق الهواء بصوت مرعب، حتى إن معظم الجماهير نهضوا مذعورين وهم يظنون أنه يحاول قتل الغول التي تقف هناك. لكن المطرد سقط قرب كيرما مباشرة، مغروسا في الأرض بعنف هائل، حتى دخل نصفه داخل الصخور من شدة الضربة. اتسعت عينا كيرما بدهشة، ثم أمسكت بالمطرد بكلتا يديها محاولة انتزاعه. شدت بقوة، لكن السلاح لم يتحرك، فأطلقت زفيرا غاضبا وشدت مجددا حتى استطاعت سحبه بصعوبة، وهي تقول باستغراب: ما الذي يفكر به هذا المجنون؟ لماذا تخلى عن سلاحه؟ وفي المنصة الملكية نهض الملك فجأة من عرشه، بينما وقفت غلوريا بجانبه تراقب المشهد بصمت. قال الملك بدهشة واضحة: هل استسلم بهذه السهولة؟ كان متفوقا بوضوح. لماذا تخلى عن سلاحه؟ بروم سيقتله. لكن غلوريا بقيت هادئة على غير عادتها، ثم قالت دون أن ترفع عينيها عن لونر: لم يستسلم. ثم أضافت بصوت منخفض: إنه يخشى أن يقتل شقيقك، لذلك تخلى عن سلاحه. في الحلبة نظر بروم إلى لونر بدهشة ممزوجة بالسخرية، ثم قال وهو يضحك: جرحت نفسك وتخليت عن سلاحك، أتظن أن استسلامك سينقذك؟ ثم اتسعت ابتسامته الوحشية وقال بصوت أكثر قذارة: سأقتلك، وبعدها سآخذ تلك البشرية صديقتك وأغتصبها أمام الجميع. وفي تلك اللحظة بدأت القلادة تشع في عنق لونر تتقطر بدمه، وحين وصلت كلمات بروم إلى أذنيه
اشتعل شيء مرعب داخله. لم تعد عيناه تشعان باللون الفضي المعتاد، بل تحول بريقهما إلى فضي مائل إلى الاحمرار كضوء قمر غارق بالدم. وانتشرت من جسده رائحة غضب خانقة جعلت الهواء نفسه يبدو أثقل. ثم فقد لونر وعيه بالكامل. داخل عقله رأى نفسه معلقا في ظلام لا نهاية له، لكنه لم يكن بشريا، بل كان قمرا أحمر هائلا، قمرا دمويا يتقطر منه الدم ويشع غضبا وكراهية لا توصف. وفي تلك اللحظة أطلق لونر زئيرا مدويا لم يكن صوت إنسان ولا حتى صوت وحش طبيعي، بل بدا كأنه صرخة لمخلوق خرج من أعماق الجحيم. ذلك الزئير اجتاح المملكة بأكملها، ارتجفت الجدران واهتزت الحلبة، وفي المدرجات بدأ بعض الغيلان يفقدون وعيهم فورا من شدة الرعب، بينما من بقي واعيا شعر بقشعريرة باردة تخترق جسده حتى العظم. حتى الملك نفسه تجمد مكانه للحظة وهو يشعر برعدة غير مفهومة تسري في جسده، ثم التفت فجأة ليجد غلوريا قد فقدت وعيها. التقطها بسرعة بين ذراعيه ونهض وهو ينظر نحو الساحة بصدمة حقيقية. ما الذي يجري بحق الجحيم؟ أما عند البوابة فكانت كيرما تراقب المشهد بعينين متوترتين، بينما قبضت على المطرد بقوة وهي تتمتم: ما هذه القشعريرة؟ ثم أضافت بصوت منخفض مليء بالقلق: حتى في جبال الهلاك لم أشعر بشيء كهذا. بعدها التفتت نحو الحارسين الواقفين بجانبها وقالت بجدية: استعدا، ربما سنضطر للتدخل في أي لحظة إذا خرج الأمر عن السيطرة. أما في ساحة القتال، قال بروم في نفسه وهو يشعر لأول مرة بالخوف الحقيقي: ما هذا الرعب الذي أشعر به؟ من أنت أيها البشري بحق الجحيم؟ لكن قبل أن يستوعب ما حدث اختفى لونر، ولم يشعر بروم إلا بقبضة هائلة تضرب بطنه بقوة مرعبة، حتى إن جسده العملاق ارتفع عن الأرض واندفع في الهواء كأنه دمية صغيرة قبل أن يسقط بعنف فوق الحلبة المحطمة. فتح فمه محاولا التقاط أنفاسه، لكن الهواء لم يدخل رئتيه. كان الألم قد شل جسده بالكامل. التفت بسرعة محاولا الوصول إلى هراوته، لكنها لم تكن هناك، إذ كانت قد سقطت بعيدا أثناء الضربة الأولى. ولحسن حظه أنها ابتعدت، لأن لونر لو أمسكها في تلك اللحظة لهشم جمجمته بها دون تردد. حاول بروم النهوض بصعوبة، لكن قبل أن يتمكن من الوقوف شعر فجأة أن جسده ارتفع عن الأرض. اتسعت عيناه بصدمة لينظر ويرى لونر ممسكا بذراعه الواحدة رافعا جسده العملاق عاليا وكأنه لا يزن شيئا، ثم ضربه بالأرض بكل قوته. دوى صوت التحطم في أنحاء الساحة، وشعر بروم بأحد أضلاعه وهو ينكسر داخل صدره. لكن الأمر لم ينتهي، إذ رفعه لونر مجددا بلا رحمة، ثم أعاد ضربه بالأرض بعنف أشد حتى تناثرت الصخور من حولهما. وفي تلك اللحظة صاحت كيرما بحدة وهي تمسك المطرد: بسرعة، يجب أن نتدخل. نظر إليها الحارسان بدهشة، وقال أحدهما: التدخل في النزال ممنوع. صرخت بهم بغضب: اللعنة على قوانينكم، هيا قبل أن يقتل أميركم. ثم أضافت بسرعة وهي تندفع نحو الساحة:
هو بنفسه طلب مني التدخل إذا شعرنا أنه فقد وعيه وسيطرته على نفسه. وقبل أن يندفع الحارسان معها التفتت إليهما وقالت بحدة: ولا تأخذا أسلحتكما معكما، إذا وقعت بيده فسيقتلنا بها جميعا. ثم انطلقت بأقصى سرعتها بينما اندفع الحارسان خلفها. وخلال ركضها عاد إلى ذاكرتها ذلك الهمس الذي قاله لها لونر قبل النزال، حين اقترب منها بصمت وقال: إذا شعرت بقوة غير بشرية تصدر مني وعرفت أنني لم أعد أعي ما أفعله. ثم وضع يده على القلادة المعلق على صدره وأكمل بصوت خافت: انزعي هذه القلادة فورا. وتراجعت كيرما يومها وهي تنظر إليه باستغراب، لكنه أكمل بنبرة جعلتها تشعر بالقشعريرة: واحذري منها ومني حينها، لأن الجميع سيكونون أهدافا بالنسبة لي. نعود إلى الساحة حيث وجه لونر لكمة هائلة نحو رأس بروم، لكن الأخير وبصعوبة شديدة أمال رأسه في الأرض ولتضرب القبضة الأرض بدلا منه. انفجرت الحلبة تحت الضربة وتشكلت حفرة عميقة في الصخور من شدة القوة، لكن قبل أن يلتقط بروم أنفاسه جاءت لكمة ثانية ارتطمت بخده مباشرة، فتناثرت عدة أسنان من فمه مع الدم. ثم توالت اللكمات على جسده بلا رحمة، ضربة على صدره وأخرى على وجهه وثالثة على بطنه، حتى بدأ يشعر أن عظامه تتحطم تدريجيا. وفي تلك اللحظة رأى بروم الموت داخل عيني لونر. لم تعد فيهما أي إنسانية، بل غضب بدائي مرعب. رفع بروم نظره بصعوبة نحو المدرجات، فرأى الجماهير واقفة في صمت تام وهي تشاهد أمير الغيلاني، أحد أقوى محاربي المملكة، يسحق بهذا الشكل المهين أمام الجميع. عندها زفر بروم بصعوبة وبصق الدم من فمه، ثم قال بصوت متقطع: إذن هذه هي النهاية. ثم أغلق عينيه للحظة وأكمل بمرارة: من الأفضل أن أموت على أن أعيش حاملا هذا العار. وفي اللحظة التالية رفع لونر ذراعه عاليا مستعدا لتوجيه الضربة القاضية نحو وجه بروم، لكن فجأة اندفع أحد الحارسين وأمسك ذراعه بكل قوته، بينما أمسك الحارس الآخر بذراعه الثانية، غير أن لونر أطلق زئيرا وحشيا هز الساحة بأكملها، واجتاحت القشعريرة جسدي الحارسين كإعصار بارد، حتى شعرا بالخدر يضرب أذرعهما، وبدأت قبضاتهما تضعف تدريجيا. ثم انتفض لونر بعنف ولوح بذراعيه بقوة مرعبة قاذفا الحارسين بعيدا، لكن في اللحظة التالية شعر بذراعين تلتفان حول عنقه من الخلف. كانت كيرما أحكمت قبضتها عليه بسرعة، بينما امتدت يدها نحو القلادة المعلقة على صدره وانتزعتها بقوة. وفور أن لامست القلادة يدها شعرت كأن صاعقة برق اخترقت جسدها بالكامل. ارتجفت عيناها للحظة، لكن دون تردد أدخلت القلادة في جيبها بسرعة. وفي تلك اللحظة تذكرت كلمات لونر قبل النزال: إياك أن يطول إمساكك بالقلادة، ففي النهاية يجري في عروقك دم قمري أيضا وستتأثرين بها. وبالفعل بدأت تشعر بطاقة غريبة تسري في جسدها، وقوة باردة تنتشر داخل عروقها، لكنها شدت احتضانها للونر أكثر، مثبتة إياه بكل قوتها. أما لونر فقد بدأ جسده يرتجف بعنف، ثم أخذت قوته تخور شيئا فشيئا.
خف ذلك البريق الدموي من عينيه، وتراجع الزئير تدريجيا حتى ارتخى جسده بالكامل وسقط فاقدا للوعي بين ذراعيها. تنفست كيرما ببطء وهي ترفعه بسهولة، ثم التفتت نحو الحارسين وقالت بلهجة آمرة: خذا أميركما بسرعة وعالجاه. أسرع الحارسان نحو بروم الملقى وسط الحلبة المحطمة، بينما وقفت كيرما شامخة بجسدها القوي وهي تحمل لونر بين ذراعيها، ثم رفعت نظرها نحو المنصة الملكية وقالت بصوت دوى في أنحاء الساحة الصامتة: انتهى النزال. ثم ابتسمت ابتسامة خفيفة وأكملت: وخسر فارسكم أيها الغيلان. حينها نهض ملك الغيلان الجبلية دورغان من عرشه ببطء، ثم رفع يده في الهواء فعم الصمت أنحاء المدرجات فورا. نظر إلى الحشود بعينيه الحادتين وقال بصوت عميق دوى في الساحة: طوال حياتنا كنا ننظر إلى البشر على أنهم حشرات. ثم تابع بنبرة أثقل: بل وكنا إذا أردنا إهانة أحد الغيلان نقول له: أيها البشري. ساد الصمت بينما كانت أنظار الجميع متعلقة به، ثم أشار بيده نحو لونر المغمى عليه بين ذراعي كيرما: لكنكم اليوم رأيتم ما رأيته أنا. كنا نظن أنفسنا وحوشا، ثم وجدنا بشريا جعل خيرة مقاتلينا يبدو كجرذ أمامه. انخفضت رؤوس بعض الغيلان خجلا، بينما بقي آخرون مذهولين مما حدث. وأكمل دورغان: لذا أعلن موافقتي المبدئية على اقتراحه. ثم ضرب بقبضته على ذراع عرشه وقال: وسيدخل الاتفاق حيز التنفيذ حين يجلب لنا لونر ما وعدني به. وبعد لحظة صمت أضاف: وبما أن من سيساعدنا على تنظيم حياتنا هم البشر، فعلينا أن نعتاد على سلوكهم أيضا. ثم التفت نحو جلوريا التي بدأت تستعيد وعيها تدريجيا، لكنها لم تكن مدركة بعد لما يجري حولها، وأشار إليها قائلا: لهذا سأعين نائبا لي يتولى تنظيم سلوك أهل المملكة. ثم ابتسم ابتسامة خفيفة وقال: ولن أجد أفضل من هذه الفتاة. وقبل أن تستوعب جلوريا الأمر انحنى دورغان وحملها بسهولة، ثم رفعها وأجلسها فوق كتفه وسط ذهول الجميع، وقال بصوت هادر: كل ما تقوله هذه الفتاة ستنفذونه وأنتم مبتسمون. ثم تغيرت نبرته فجأة إلى تهديد مرعب: وإن بلغني أن أحدكم لم يبتسم لها فسأجعل أسنانه تتدحرج كحبات الرمل. وتابع وهو ينظر إلى المدرجات بعينين متوحشتين: وإن تفوه أحد بكلمة نابية أمامها قطعت لسانه، وإن امتد إصبع نحوها بترت ذراعه. ثم ختم بصوت جعل حتى الحراس يتجمدون: وإن اعترض أحد على أمري قطعت رأسه. ساد الصمت لثوان، ثم انفجرت المدرجات كلها بصوت واحد: أمرك مطاع يا مولاي. وبدأ الجميع يغادرون الساحة بصمت وخضوع، بينما نزل دورغان من المنصة حاملا جلوريا على كتفه، وتبعه الحرس الملكي. أما كيرما فحملت لونر بين ذراعيها، ثم انطلقت به نحو القصر. ومع حلول المساء، وبعد أن استعاد لونر وعيه وعافيته تدريجيا، اجتمع الجميع داخل القاعة الحجرية لعقد الجلسة الأخيرة. جلس دورغان على عرشه بينما وقف لونر أمامه وقال بهدوء: سأذهب لإخبار نورغالد بما اتفقنا هنا. ثم أكمل: وبعدها سأنطلق لأجلب ما وعدتكم به، وعندها سيجتمع الجميع لنصنع الاتفاق النهائي.
فقالت غلوريا فورا: سأذهب معك. نظر إليها دورغان لثوان قبل أن يقول: لكنك أصبحت مستشارتي. ابتسمت غلوريا بخفة وقالت: لقد وعدت سيفا وأريليا بأن أعود إليهما. ثم أضافت مطمئنة: لا تقلق، اعتبرني نائبة عنك في التفاوض مع نورغالد. ظل دورغان صامتا للحظة قبل أن يزفر ببطء ويقول: حتى لو فشل اتفاقنا. ثم نظر إليها مباشرة وأكمل: ستبقين مستشارتي. وعلى ذلك اتفق الجميع. وفي صباح اليوم التالي غادر لونر وكيرما وغلوريا المملكة الجبلية، لكن بعد ساعات قليلة دخل أحد الحراس إلى قاعة العرش مسرعا، ثم انحنى أمام دورغان وقال بقلق: مولاي، الأمير بروم اختفى. تجمدت نظرات دورغان للحظة ثم قال ببطء: وماذا تقصد باختفى؟ ابتلع الحارس ريقه وقال: غادر المملكة دون أن يراه أحد، ولا أحد يعلم إلى أين ذهب. وبعد أن زار لونر وغلوريا مملكة غيلان القمر وأخبرا سيفا وزوجها بكل ما جرى داخل المملكة الجبلية وما تم الاتفاق عليه، غادروا متجهين نحو جبال الهلاك. وهناك بين القمم السوداء والرياح الباردة التقوا بنورغالد وأريليا. جلس نورغالد يستمع بصمت بينما كان لونر يروي ما حدث بالتفصيل منذ النزال مع بروم وحتى موافقة دورغان المبدئية على الاتفاق، لكن ما إن انتهى حتى عقد نورغالد حاجبيه وقال بحدة: ومن سمح لك أن تتفاوض باسمي؟ ثم نهض وهو يضيف بغضب: هؤلاء همج لا يمكن ضبطهم، وأي خطأ صغير قد يشعل حربا بيننا وبينهم. لكن لونر بقي هادئا وقال: اطمئن، سنضع آلية واضحة للاتفاق. ثم أكمل بثقة: ملوكهم جادون هذه المرة، وهذا ما يجعل الأمر ممكنا. صمت نورغالد قليلا بينما تابع لونر: والآن علي أن أذهب لإخبار البشر بما حدث، وبعدها سأنطلق لتنفيذ ما وعدت به، وعندما أعود سنجتمع جميعا. ثم نظر إليه وأضاف: لكنني سأحتاج إلى إيجل، أحتاج حرية الحركة. تأمل نورغالد وجهه للحظات قبل أن يوافق أخيرا. حينها التفت لونر نحو غلوريا وقال بلطف: هل تحتاجين شيئا؟ غرورقت عينا غلوريا فورا وهي تدرك جيدا أنه ذاهب إلى مملكتها، المكان الذي لم يعد بإمكانها العودة إليه. لاحظ لونر حزنها فقال بهدوء: لا تحزني، قريبا ستتمكنين من رؤيتهم مجددا. ابتسمت غلوريا رغم ألمها وقالت بصوت خافت: أحضر وولف معك عندما تعود. ثم أضافت: وأبلغ سلامي لأمي ولهيلدا. ابتسم لونر بخفة قبل أن يقول مازحا: وشقيقك جراند ألا يستحق سلاما أيضا؟ لكن غلوريا بقيت صامتة وانخفضت عيناها وهي تتذكر كيف سلمها جراند للكهنة دون تردد، ففهم لونر كل شيء دون أن يسأل. بعدها خرج لونر مع نورغالد إلى خارج الكهف، وهناك أخرج نورغالد بوقا ضخما منحوتا من عظم قديم، ثم ناوله للونر وقال: انفخ فيه. أخذ لونر البوق ونفخ بكل قوته، فانطلق منه صفير حاد اخترق الجبال والسماء. ولم تمضي سوى لحظات حتى ظهر إيجل في الأفق يشق الغيوم بجناحيه الهائلين. هبط المخلوق العملاق فوق الصخور، بينما أخذ نورغالد يتحرك ويتحدث معه بلغته الغريبة. وبعد دقائق امتطى لونر ظهر إيجل، ثم انطلق الاثنان عاليا فوق جبال الهلاك مخترقين السماء باتجاه مدينة بيترا. وكان الليل
قد حل عندما وصلوا. في ذلك الوقت كان جراند يقف في ساحة القصر يتحدث مع القادة والحرس حين ظهر ظل هائل فوق المدينة. رفع الجميع رؤوسهم بصدمة ليظهر إيجل وهو يهبط من السماء. خفق جناحاه العملاقان بعنف حتى اجتاحت رياح هوجاء أنحاء الساحة وارتفعت الأتربة، بينما بدأ الناس يتراجعون مذعورين وهم يحدقون بالمخلوق الأسطوري. أشهر الحراس أسلحتهم فورا، لكن قبل أن يتحرك أحد جاء صوت مألوف يقول: على رسلكم. ثم قفز لونر من فوق ظهر إيجل وهبط أمامهم مباشرة. تجمد الجميع في أماكنهم حتى جراند نفسه اتسعت عيناه من الصدمة. أما لونر فنظر إلى الناس المجتمعين حول الساحة وقال بصرامة: يمكنكم النظر إليه كما تشاءون، لكن من بعيد فقط. ثم أضاف محذرا: وإياكم والاقتراب منه. بعدها التفت نحو جراند وقال ببرود: علينا أن نتحدث. ثم اتجه نحو القصر، بينما تبعه جراند وسط نظرات الذهول والخوف التي ملأت المدينة بأكملها. وداخل القصر، وبينما كان هدير أجنحة إيجل ما زال يسمع من الخارج، جلس جراند وهو يحاول استيعاب ما رآه قبل قليل. ثم قال مذهولا: أتمتلك الغيلان مخلوقات بهذا الحجم؟ لقد رأيته من بعيد سابقا، لكنني لم أدرك أبدا مدى ضخامته. أجاب لونر وهو ينظر نحو النافذة: إنه ليس تابعا لهم، بل صديق لنورغالد الغول الذي أخبرتك عنه سابقا. وفي تلك اللحظة فتح باب القاعة ودخلت هيلدا تسند والدة جراند، بينما كان وولف يسير قربهما بعينين متحمستين. وما إن رأى لونر حتى قال بسرعة: أين شقيقتي يا لونر؟ ابتسم لونر بخفة وقال: على رسلك أيها الشقي. ماذا؟ هل تريدني أن أحضرها إلى هنا؟ هل جننت؟ ثم قال وهو يجلس: على أي حال هي تبلغكم سلامها. وأضاف مبتسما: قالت لي أوصل سلامي للجميع. ثم التفت نحو جراند وأردف ساخرا: عداك أنت طبعا. خفض جراند نظره بصمت بينما تابع لونر: إنها بخير، بل وعاشت مغامرات لم يعشها أحد منكم طوال حياته. ثم قال بفخر واضح: أصبحت صديقة للغيلان جميعا، لا بل باتت مستشارة لأحد ملوك الغيلان. ساد الصمت القاعة، واتسعت عينا هيلدا بدهشة وهي تقول: غلوريا؟ أومأ لونر برأسه وقال: نعم. ثم ابتسم وهو يتذكرها بين الغيلان. صحيح أنها رقيقة وضعيفة، لكن تلك الرقة كانت سلاحا بحد ذاته. وأضاف: لقد أسرتهم بلطفها وطيبتها. بعدها التفت نحو والدة جراند وقال باحترام: أحسنت تربيتها. ثم سألها: هل ساعدك سيفيرون؟ وفي اللحظة نفسها دخل سيفيرون القاعة وهو يتمتم بضجر: وهل تراني عصاك السحرية؟ اقترب منهم ثم نظر إلى المرأة وقال: لقد تحسنت قليلا، لكنها ما تزال بحاجة لأن يراها الحكيم. فقال لونر مباشرة: ولهذا جئت، سأصطحبها لتتعالج على يد أفضل الحكماء. نظرت هيلدا إليه باستغراب وقالت: هل يمتلك الغيلان حكماء يعالجون الناس؟ ابتسم لونر وقال: بل في مملكتنا. وحين سمع سيفيرون ذلك تنهد براحة وقال: وأخيرا سنعود. لكن لونر هز رأسه وقال: أنا لن أبقى، لدي عمل يجب أن أنجزه ثم أعود. ثم نظر نحو سيفيرون وأضاف: ماذا عن الأمر الذي طلبته منك؟ فابتسم سيفيرون ابتسامة خبيثة وقال: لدي فكرة عظيمة سأطبقها،
لكنني بحاجة إلى قوة هائلة تنحت الصخور. رد لونر ببساطة: لدينا قوة الغيلان. اتسعت ابتسامة سيفيرون أكثر، ثم أطلق ضحكة شريرة وهو يقول: هؤلاء العمالقة بقوتهم سأتمكن من تنفيذ كل خططي وتجاربي. ثم رفع إصبعه وأضاف: لكن بشرط، أريد حارسين منهم. قال لونر: حسنا، سنكلف لوفر بحراستك. وفور سماع الاسم ارتعش سيفيرون وقال بفزع: أتريد قتلي على يد ذلك المعتوه؟ فضحك وولف بصوت عال، بينما بدأ لونر يشرح لجراند بالتفصيل كل ما حدث داخل ممالك الغيلان والاتفاق الذي تم التوصل إليه والخطط القادمة. وبعد نقاش طويل قال لونر: جهز صندوقا ضخما، سأصطحب والدتك معي. وبالفعل أحضر الرجال صندوقا خشبيا كبيرا وثبتوه بأحكام فوق ظهر إيجل العملاق. جلست والدة جراند داخله بحذر، ثم أغلق الصندوق وثبته بالحبال الثقيلة. وبعدها صعد لونر فوق ظهر إيجل بجانبها، ومع أول خفقة لجناحي المخلوق الأسطوري اهتزت ساحة القصر بعنف قبل أن يرتفع عاليا في السماء وينطلق إيجل عبر الغيوم متجها نحو مملكة سيليسترا. ننتقل بالأحداث إلى مملكة الشمس، حيث كانت العربة التي تقل كوكب الطب هيجيا وأيلورا تشق شوارع العاصمة المضيئة عائدتين نحو قصر فريدا، بينما كانت نوافذ المدينة تتلألأ تحت ضوء الشمس الذهبي الذي لا يخبو. وفي الداخل كانت فريدا قد أعدت الطعام بنفسها وجلست تنتظرهما بنفاض صبر واضح. وما إن دخلت هيجيا وأيلورا حتى عقدت فريدا ذراعيها وقالت بعتاب ساخر: تأخرتما كثيرا. خلعت هيجيا رداءها الخارجي وهي تقول بهدوء: كان لدينا بعض العمل. ثم جلست الثلاث على الطاولة وبدأنا يتناول الطعام، وبينما أخذت هيجيا وأيلورا تخبران فريدا بما حدث اليوم، وحين انتهتا نظرت فريدا نحو أيلورا بابتسامة ساخرة وقالت: كنت أميرة والآن يجب أن أضيف إلى ألقابك لقب نائبة كوكب الطب. ثم أشارت إليها بالملعقة وأضافت: لكن داخل هذا المنزل ستبقين أيلورا فقط دون ألقاب. ضحكت هيجيا بخفة وقالت: وكأنك لا تملكين لقبا أنت الأخرى. ثم أضافت وهي تنظر إلى فريدا بعينين ماكرتين: أنسيت أنك كوكب؟ وإن كانت أيلورا نائبتي فأنت بمثابة نائبة شمس المعارف. تنهدت فريدا وقالت بملل مصطنع: يا إلهي، بدأ الغرور يصيبها. ابتسمت هيجيا ثم نهضت قائلة: على أي حال أنا ذاهبة الآن. وقبل أن تخرج التفتت إليها وأضافت: وعند المساء أنتظركما لتتناولا العشاء عندي كما وعدتكما. لكن فريدا هزت رأسها وقالت: لا، سنؤجل العشاء ليوم آخر، فأنا متعبة. توقفت هيجيا عند الباب ونظرت إليها بنظرة طويلة، ثم حولت عينيها نحو أيلورا التي ارتبكت قليلا قبل أن تقول بسرعة: في الحقيقة تلقينا دعوة عشاء من إحدى الطالبات. رفعت هيجيا حاجبها وقالت: حقا؟ أخرجت أيلورا الورقة التي وصلتهما وقدمتها لها وقائلة: هذا هو العنوان. أخذت هيجيا الورقة وما إن قرأت ما فيها حتى ظهرت ابتسامة غامضة على وجهها، ثم قالت بهدوء: إذن بدأت الأمور تتطور فعلا. نظرت إليها فريدا باستغراب بينما تابعت هيجيا: كان تحليل شمس المعارف صحيحا. رويدا رويدا ستبدأ كفتنا بالرجحان على كفة الملوك. ثم أعادت الورقة إلى أيلورا وقالت: اذهبا إلى فتاة العقيق وأحصنا التصرف. عقدت فريدا حاجبيها وقالت: فتاة العقيق؟ هل هذا لقبها؟
ابتسمت هيجيا وهي تفتح الباب. ستعرفين من تكون عندما تتناولين العشاء معها. ثم نظرت نحو أيلورا وأضافت بجدية ساخرة: وراقب فريدة جيدا وتعلمي منها الوقاحة. شهقت فريدة بصدمة مصطنعة بينما أكملت هيجيا: اخلعي رداء الوقار قليلا يا أيلورا. ثم غادرت القصر. ومع حلول المساء توجهت فريدة وأيلورا نحو العنوان المكتوب في الورقة، وكلما اقتربتا من المنطقة بدأت ملامح المكان تختلف عن بقية أحياء العاصمة، فالقصر الذي ظهر أمامهما لم يكن كبقية القصور البيضاء المذهبة التابعة للنبلاء، بل كان مبنيا من حجارة عجيبة بلون أحمر داكن تتخلله خطوط سوداء لامعة حتى بدا وكأنه منحوت من لهب متجمد. وكانت الجدران مرصعة بالعقيق الأحمر والأسود بطريقة جعلت القصر يلمع تحت ضوء المشاعل كغروب شمس أبدي. أما الحراس الواقفون عند البوابة فكانوا يرتدون دروعا سوداء داكنة، بينما تميل خصلات شعرهم إلى الحمرة القاتمة. وحالما توقفت العربتان ونزلت فريدة وأيلورا كان الحراس بانتظارهما بالفعل، ولم يسأل أحدهم عن هويتهما، وكأن وصولهما كان متوقعا مسبقا. ثم انحنى قائد الحرس باحترام وقال: تفضلا معي رجاء. سارتا خلفه عبر ممر طويل مصنوع بالكامل من العقيق المصقول يمتزج فيه الأحمر بالسواد بطريقة تشبه ألوان السماء في لحظات الغروب الأخيرة، وكأن الضوء المنعكس فوق الأرض يجعل الممر يبدو وكأنه نهر من الجمر الهادئ. تبادلت فريدة وأيلورا النظرات بصمت بينما استمرتا بالسير حتى وصلتا إلى البوابة الداخلية. فتحها قائد الحرس ببطء ثم قال: تفضلا. دخلتا لتجدا نفسيهما داخل واحد من أجمل قصور المملكة بأسرها، القصر الذي يعرف بين النبلاء باسم قصر العقيق. وفي الداخل كان المشهد أشبه بقصر من عالم آخر، فالجدران والأعمدة وحتى السقف كانت كلها منحوتة من العقيق الأحمر والأسود بطريقة جعلت المكان يبدو وكأنه متجمد داخل لحظة غروب أبدية. وكان الضوء المنبعث من الثريات الكريستالية ينعكس فوق العقيق فيرسم تموجات حمراء قاتمة فوق الأرض والجدران، حتى إن القصر بدا حيا بطريقة غريبة. دخلت فريدة وأيلورا إلى البهو الرئيسي بينما تابع الحارس سيره أمامهما بصمت حتى وصل إلى غرفة جانبية واسعة. طرق الباب باحترام ثم دخل وقال: سيدتي، لقد وصلت الضيفتان. جاءه صوت هادئ من الداخل: أدخلهما بسرعة. فتح الحارس الباب جانبا فدخلت فريدة وأيلورا لتجدا فتاة من السنة الرابعة بانتظارهما. كانت فتاة ذات جمال غير مألوف، شعرها أحمر داكن كلون الغروب ينساب فوق كتفيها كأنه خيوط عقيق مصقول، وقد سرح بعناية بمشط بدا وكأنه تحفة من عالم آخر. أما عيناها فبدتا كأن داخلهما جوهرتين من العقيق المتوهج. ابتسمت الفتاة برقة وقالت: تفضلا، شكرا لكما لأنكما لبيتما الدعوة. وكانت هناك فتاتان أخريان تجلسان داخل الغرفة تبدوان من عائلات نبيلة أيضا. جلست فريدة وأيلورا بينما استمرت صاحبة القصر تنظر إليهما باهتمام واضح. وفي مكان آخر، تحديدا في القصر الملكي، فكانت سول خارجة من القصر حين صادفت عند البوابة
شقيقها راغنر، وبرفقته ابن عمه أورم وشقيقته آريا. نظر أورم ابن شقيق الملك ثور قائد الجيوش، نظر نحو سول وقال بلهجة متعالية: إلى أين أنت ذاهبة؟ تجمدت سول للحظة وشعرت بالخوف القديم يعود إلى قلبها، لكن فجأة تردد صوت فريدة داخل عقلها: كوني قوية، إن بقيت ضعيفة فستموت والدتك. عادت كلمات فريدة تتردد داخلها بقوة، بينما كان أورم يقول بنفاذ صبر: ألا تسمعين؟ ما بالك شاردة الذهن؟ إلى أين تذهبين دون حرس؟ وفي تلك اللحظة تغير شيء في ملامح سول، تحولت نظرتها إلى صرامة لم يعتدها أحد منهما، ثم قالت ببرود: وما شأنك أنت؟ عقد أورم حاجبيه بدهشة وقال: لماذا تتحدثين معي بهذه الطريقة؟ فردت سول دون تردد: وهل تظنني واحدة من جنود جيوشك؟ ثم أضافت بحدة: اهتم بأمورك ولا شأن لك بي. ساد الصمت للحظة، حتى آريا نظرت نحو سول بدهشة قبل أن تقول بسرعة: أنا قادمة معك. التفتت سول نحوها بنظرة غاضبة حادة، حتى إن آريا ارتعبت من تلك النظرة التي لم ترها من ابنة عمها من قبل. ثم قالت آريا مرتبكة: آسفة، لقد خرجت غاضبة من الدرس وأخذت العربة دون أن أنتبه لك، لم أقصد شيئا. لكن سول أجابت ببرود: أولا أنت فعلت ذلك عن قصد. ثم تابعت: وثانيا اطمئني، لقد أوصلتني فريدة بعربتها. وتوقفت لحظة ثم أضافت: أقصد الموقرة فريدة. اشتعل الغضب في عيني آريا فورا، أما راغنر فجحظت عيناه للحظة قبل أن ترتسم ابتسامة خفيفة على وجهه، ثم نظر إلى سول وقال بنبرة هادئة: إلى أين ستذهب شقيقتي المدللة؟ فنظرت إليه سول وقالت: أهذا سؤال بدافع الفضول أم تحقيق؟ ابتسم راغنر بخفة وقال: لا أقصد سوى الاطمئنان عليك، وإن شئت فلا تجيبي. فقالت سول: سأزور أحد الكواكب. وفور سماع ذلك قال أورم بغضب: تعلمين جيدا أننا نمقتهم، هل يعلم والدك الملك بهذا؟ فعادت سول تنظر إليه بنفس النظرة الصارمة وقالت: قلت لك لا شأن لك. ثم أدارت ظهرها وغادرت، لكن راغنر قال قبل أن تبتعد: أي كوكب ستزورين؟ توقفت سول قليلا ثم أجابت دون أن تلتفت: الآن أصبح الأمر تحقيقا بالفعل. ثم قالت ببرود قاتل: لذا سأقول لك لا شأن لك يا ولي العهد. ومضت بعيدا وسط صدمة الجميع. ظل أورم يحدق بها بغضب قبل أن يلتفت نحو راغنر ويقول: ما الذي أصاب شقيقتك؟ لم أعهدها هكذا أبدا. ثم أضاف بحدة: لولا أنني أعرف طبيعتها لكان لي تصرف آخر معها. عندها نظر إليه راغنر بنظرة باردة جدا وقال: حتى والد الملك لا يتجرأ على إغضابها. ثم اقترب منه قليلا وأضاف: تذكر هذا جيدا يا أورم. وبعدها استدار ودخل القصر، بينما بقي أورم واقفا مكانه وملامح الغضب تعلو وجهه. أما داخل قصر العقيق فكانت الجلسة هادئة نسبيا في بدايتها، وإن كان التوتر الخفي بين الحاضرات واضحا خلف الابتسامات الرسمية. جلست صاحبة القصر أمام ضيفتيها ثم قالت بابتسامة هادئة: أعرفكما، هذه فريدة التي أصبحت الآن إحدى الكواكب. ثم نظرت نحو أيلورا وأضافت: وهذه الأميرة أيلورا
ابنة حاكم إقليم إكليبس. عندها تحدثت إحدى الفتاتين الجالستين، وكانت ذات شعر أبيض ناعم ينسدل فوق كتفيها كخيوط الثلج، وقالت وهي تضحك بخفة: إذن أنت فريدة التي أرعبت ابن عمي. رفعت فريدة حاجبيها وقالت بفضول: ومن يكون ابن عمك؟ لكن صاحبة القصر قاطعتهما قائلة: هذه روز ابنة حاكم إقليم الفجر. ثم ابتسمت وهي تضيف: ويبدو أن ابن عمها مشهور أكثر منها. ضحكت روز وقالت: أورم. ثم أطلقت فريدة صوتا خافتا: أورن؟ قالت لها: نعم. فقالت: أها، إذن أنت ابنة عم ذلك الفتى المتملق. ابتسمت روز بخبث وقالت: كما قيل لي، سليطة اللسان فعلا. مالت فريدة قليلا للأمام وقالت: هل نصل الفجر بيورن هو عمك؟ هزت روز رأسها نافية وقالت: لا، هو ابن عم والدي. ثم أضافت بفخر: وشقيقي هو بيورن الصغير. فابتسمت فريدة وقالت: شقيقك مهذب على الأقل. ثم تابعت بسرعة: هذا يعني أن نصل الفجر خالك. قالت روز: نعم. ثم التفتت نحو أيلورا وقالت بلطف: كيف حالك يا أيلورا؟ ابتسمت أيلورا ابتسامتها الخجولة المعتادة وقالت بهدوء: بخير. لكن فريدة وخزتها بمرفقها فورا وهي تهمس: سأخبر هيجيا بكل ما يحدث هنا. ثم رفعت صوتها فجأة وقالت: أها، هذا يعني أن أيلورا ابنة خالتك أيضا. ضحكت روز وقالت: نعم، سمعت بهذا من شقيقي ومن أورن. في تلك اللحظة أشارت صاحبة القصر إلى الفتاة الثانية التي كان شعرها أصفرا فاتحا يميل قليلا إلى البياض، وقالت: هذه يشمع ابنة حاكم إقليم الضحى. ابتسمت يشمع بأدب ثم قالت بصراحة: لأكون صريحة، وجودكما في منطقة التاج كان صدمة للجميع. ثم نظرت نحو أيلورا وفريدة وأضافت: فتاة ليست من الشمسيين وأخرى من عرق إكليبس. وتابعت وهي تنظر إلى كارنالين: لكن ما لم أفهمه يا كارنالين، ما علاقتك بهما؟ فهما ليستا من دفعتك أصلا. عندها تحدثت صاحبة القصر وكان اسمها كارنالين وقالت: نحن في منطقة التاج. ثم نظرت مباشرة إلى يشمع وأضافت: وهذه أيلورا أميرة مثلنا، وفريدة كوكب. ثم ابتسمت ابتسامة خفيفة وقالت: سواء أعجب هذا الجميع أم لا. هزت يشمع رأسها بسرعة وقالت: لم أقصد الإساءة، فقط استغربت الأمر. عندها ارتسمت على وجه فريدة ابتسامة مصطنعة لطيفة بشكل مريب وقالت: أعلم أنك لا تقصدين الإساءة يا يشمع. ثم أضافت بنبرة جعلت أيلورا تخفض رأسها كي لا تضحك: ولو قصدتها لكنت رددت عليك يا يشمع. ثم مالت قليلا وقالت: أم يجب أن أقول الأميرة يشمع؟ ورفعت كتفيها بتصنع: لا مانع لدي، بشرط أن تناديني بالموقرة فريدة. ضحكت يشمع رغم ارتباكها وقالت: تمهلي علي، لم أقصد شيئا، فلا تسلطي لسانك علي مباشرة. ابتسمت فريدة ثم التفتت نحو كارنالين وقالت: وأنت يا كارنالين لا بد أنك أميرة أيضا. أجابت كارنالين بهدوء راق: أفضل التعامل دون ألقاب. ثم أضافت بابتسامة خفيفة: لكن بما أننا نتعارف. واعتدلت في جلستها قائلة: أنا الأميرة كارنالين ابنة حاكم إقليم الغروب.
وإلى هنا تنتهي أحداث هذا الفصل، لنعلم في الفصل القادم ما الذي سيجري من أحداث.